عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير. المهم ملي درت هاد le code promo، كاع البنات دخلوا عندي قالوا لنا بالنسبة للمحلات شنو غادي ديري لينا في المحلات. البنات غادي ندير لكم ان شاء الله تخفيضات، سواء في هذا المحل هذا ديال سلا ولا ديال الرباط، وغادي نوريكم les modèles اللي فيهم تخفيض واللوينات اللي بقاو فيهم. donc غادي نبدا لكم بهذا ال manteau هذا ديال يقين. هذا داير normalement 200، عفوا ابراق. هذا داير normalement الثمن ديالو 250 درهم، حاليا في ال solde 220 درهم. فيه ال gris، فيه الكحل، وفيه هذا ال bleu marine. هذا بالنسبة لهذا فستان غني عن التعريف، فستان رباب. هذا فيه هذا ال marron، ما كيبانش لكم مزيان ولكن راه مصور عندنا في le site la couleur كيفاش دايره. وفيه ال gris. هذا الثمن ديالو 230 درهم، حاليا في ال solde داير 200 درهم. وبالنسبة لهادو، بالنسبة للاثمنه ديال البرومو، الاثمنه الاخرين، يعني ملي غتجي غتاخدي بهذا الثمن هذا. هذا اخر فستان حطيناه، فستان ديال روان. هذا راه السلسلة ديالو كتفتح حتى لتحت. سولوني بزاف البنات واش السلسلة كتفتح. راه كتفتح حتى لتحت، تقدري تلبسيها على شكل manteau، تقدري تلبسيها غوب مسدوده. المهم بالنسبة للوان اللي بقى فيها في المحل ديال سلا وحتى في المحل ديال الرباط، كاين ال gris، كاين ال marron، كاين ال saumon، كاين هاد ال vert eau، كاين هاد la couleur هادي. هذا الثمن ديالو normalement كيدير 250 درهم، حاليا في البرومو داير 220 درهم. وبالنسبة لهذا حتى هو غني عن التعريف، فستان اريج. حتى هو راه باقي فيه اللوينات. السلسلة ديالو كتفتح من الصدر هكا، ما كتفتحش حتى لتحت. هذا راه باقي فيه الالوان، كاين هذا اللون هذا، هو الثمن ديالو 230 درهم وكيبقى في ال solde ب 200 درهم. باقي فيه هذا اللون، ال grenat، ال bleu roi، l'orange، ال rose، ال beige، وكاين هذا ال rose fuchsia. هذا كيبقى الثمن ديالو 200 درهم. هذا فستان ديال سمرة. هذا الصديفات ديالو حتى هو كيتفتحوا من الصدر، يعني مناسب للمرضعات. ها هما يعني كيتفتحوا، هاد ثلاثة ديال الصديفات فقط اللي كيتفتحوا، الصديفات الاخرين راه ما كيتفتحوش. هذا الثمن ديالو كيدير 240 درهم، حاليا في البرومو ب 210 درهم. ها هما اللوينات اللي بقاو فيه، ال marron، وكاين ال gris، وكاين هاد ال rose، كاين ال grenat، كاين الخضار، كاين ال bleu roi. المهم هادو هما اللوينات اللي بقاو فيه، والثمن ديالو كيبقى ب 210 درهم. فستان ليا هذا باقي فيه ثلاثة د اللوينات وثلاثة د القطع، ثلاثة القطع اللي بقاو في المحل ديال سلا. هادو الثمن ديالو normalement في ال solde دايرين ليه 200 درهم، rupture de stock في le site، mais في المحل باقيين ثلاثة د القطع، غنحسبهم لكم 180 درهم. باقي هذا وهذا وهذا. هاد القطع راه كانوا سالو، راه غير رجعوا retour من les commandes، ما يعني البنات ما خداوش les commandes ديالهم ورجعوا retour، داكشي علاش. وكاين هنايا فستان ديال ماها، حتى هو راه باقي فيه اللوان. المهم ما غاديش نقدر نوريكم كلشي ونوريكم اللوينات، راه باقي فيه اللوينات. الثمن ديالو غيبقى لكم ب 150 درهم في المحل، هو الثمن ديالو 200 درهم في ال promo، وال promo الثانية اللي درت لكم في هذا ال week-end هذا داير ب 150 درهم. سارعوا قبل نفاذ الكميه. وهنايا كاينه غوب ديال عباءه ليال، هانتوما ها هي، حتى هي راه باقيين فيها اللوينات. كاين فيها ال bleu roi، كاين ال bleu ciel الخزي، هذا الخزي فاتح، كاين ال rouge brique. المهم هادو هما les couleurs اللي بقاو فيها. حتى هي غتبقى لكم 150 درهم غير في هاد السبت والحد. وهذه حتى هي فستان ديال ساجه، باقي فيها هاد اللون هذا. المهم شي لوينات اللي بقاو فيها، غتبقى لكم حتى هي 150 درهم. هذه باش liquider هاد stock هذا اللي بقى فيها، حيت بقات فيها شي حاجة قليله وصافي. وهنايا كاين هاد l'ensemble هذا ديال ساجده، هو داير في البرومو 320 درهم، في البرومو الثانية غادي يبقى لكم ب 280 درهم. باقي فيه هاد ال gris، وباقي فيه هاد la couleur هادي bleu pétrole، وكاين فيها هاد ال rose هذا، rose mortadella، وكاين فيها هاد ال caramel. donc هاد les promos اللي قلت لكم البنات راه كاينين غير في هاد السبت والحد، يعني سالي السبت والحد غادي يرجعوا الاثمنه كما كانوا. كاين هاد ال veste ديال ريما، المهم باقي فيها حتى الكحل، غير ما معلقش هنايا. الثمن ديالها غتبقى لكم هي في البرومو دايرة 130 درهم، ال promo veste ديال ريما غتبقى لكم 100 درهم. راه فيه هذا اللون هذا وال rose والكحل كذلك، راه باقي عندنا في المحل. هنايا ال manteau ديال يقين، هذا داير normalement في البرومو 370 درهم، غيبقى لكم 350 درهم في البرومو الثانيه. راه فيه ال double من التحت بالنسبة للبنات اللي كيسولوا، والصديفات كذلك راه كيتحلوا كاملين حتى لتحت، وفيه حتى les épaules ها هما. وبالنسبة لهذا ال manteau هذا كنت حطيته لكم، mais ما كاينش disponible في le site، كاين disponible غير في المحلات ديالنا. هذا الثمن ديالو normalement في المحل 230 درهم، دابا في البرومو غيبقى لكم 200 درهم. فيه هاد la couleur، بقى فيه هذا وال gris فاتح وهاد ال camel هذا. وبالنسبة لهذا montant ديال رحيق غادي بقات فيه غير هاد البياسه هادي في la taille M L، تبقى لكم ب 190 درهم الثمن ديالها. وبالنسبة لهذا le cap ديال اسلام، فيه هاد la couleur، فيه هاد la couleur وفيه هاد الباج ياك، وفيه هذا غادي يبقى لكم ب 200 درهم الثمن ديالو. وهنايا كاينه عباءه هذه ديال سيدرا، عباءه سيدرا راه باقي فيها ال noir، فيها الكرونه في المحل، وفيها المرتديلا وفيها الموف الخزي وفيها ال bleu jean. هذه normalement دايرة في البرومو 230، تبقى لكم ب 200 درهم. وبالنسبة les ensembles دايرين normalement 330 درهم، غيبقى لكم ب 300 درهم. هذوك ديال الاخلاص، ensemble ديال جنات، المهم هادو كاملين les ensembles غيبقى لكم ب 100، عفوا 300 درهم. normalement الثمن ديالهم 330 درهم، غيبقاو لكم ب 300 درهم. دابا ها هما les couleurs، راه فيهم بزاف ديال les couleurs وكاين فين تختاروا، ومرحبا بكم. بالنسبة للعنوان انا غنخلي لكم هنايا، غنخليه لكم في الاخر ديال la vidéo التصويره، غنكتب لكم جميع المعلومات وال numéro ديال التليفون، العنوان ديال المحل ديال الرباط ودسلا، والنمره ديال التليفون ديال سلا والرباط. مرحبا بكم.